Bonjour les étudiants, aujourd'hui je vais expliquer avec vous le stage dossier. Généralement les questions اللي يطيحوا في le stage dossier كي تكونوا قاعدين تعملوا في un examen clinique للباسيون تاعكم و les questions اللي راح يبوزيها لكم le maître assistant اللي يحكمكم ولا le résident. Généralement حنا في عنا لوسي هي la plus difficile. في لي ستاج كل في لي سيرفيس كل ولي كيستيون دي فوا تاع لي بروف هكا ما نعرفوش نريبونديوهم ولا ما نعرفوش نعطيوهم لا ريبونس اللي حابينها هم. ماتنو انا دركا راح نعطيكم بريسك توت لي كيستيون اللي راح يجيكم من لو بروف اللي حاكمكم و لي ريبونس تاعهم. نبداو لا فيديو. جينيرالمون نبداو بلو نون لو برينون اي لاج. هما لو نون بور باينه اي لو برينون بور ليدونتيفيكاسيون تاع الباسيون تاعنا اي لاج سي جينيرالمون يسقسيك عليه تعرف لاج تقولو بور لا بارتيكولاريتي ميتابوليك اي كونستيتيوسيونيل اي ريغلي لا بوسولوجي ميديكامونتوز. يعني كل اج يختلف في لا فيزيولوجي مش كيما باسيون جون مش كيما باسيون اجي فهمتوا. دونك ميم لا بريسكريبسيون تاع لي ميديكامون جينيرالمون قريناها في الفارماكو انه ما نمدوش لي ميم بوسولوجي للبلونفون ولا الجون ولا الباسيون اجي يعني تختلف. ومن بعد نروحوا لا دات لي نيسونس اون بلوس ليو اللي زايد فيه كي حب يعجزكم يقول لكم زعما وعلاه نقولوا ليو اللي زايد فيه ولا دات حتى هو تعرف جوست لو نيفو سوسيو ايكونوميك تاع الباسيون. اسكو زايد في ان انتوراج جونغ في بلاصه المهم بلاصه كلاس ولا بلاصه جايه ماشي كلاس. المهم هذه على يحبوا يفهموها. اي لادريس اوسي باه ديكوفري لا ريجيون اللي جاي منها لانه كاينين ناس عندهم يسكنوا في بلايص عندهم دي مالادي كيما اللي يقراو معانا اللي يسكنوا في لو سود عندهم لا فليوراس. انا جينيرالمون كي كنت بروميير اني وشفت اللي يقراو معانا في من لو سود كي خزرت مع لي دون تاعهم قلت شبيهم لي دون تاعهم كيما هكا ما كنتش نعرف لا فليوراس. ومن بعد في لا 3 اني باه جي لي ديكوفير. ومن بعد يعطيك التليفون هذا ما حوايج باينين. اي لو سكس يقول لك بور كيل ريزون نقولوا لو سكس لا فام او لوم ما عندهمش نفس لا فيزيولوجي. عندهم اون لا فام عندها بارتيكولاريتي فيزيولوجيك اي هرمونال بوكو بلوس ديفيرونت توتالمون على لوم. اي جينيرالمون لي بارتيكولاريتي كونستيتيوسيونيل. ومن بعد اون باس على لا بروفيسيون. يعني نقولوا لا بروفيسيون كاين دي بروفيسيون عندها من ريسك كاريوجين وكاين دي بروفيسيون كيما لي افوكا ولا لي دركا لي بروفيسيون جود تاع لي ريزو سوسيو اكزيجونس استيتيك ولا لي ستار اكزيجونس استيتيك. تفكروا برك لي ستار وهذوما اون بلوس لو نيفو سوسيو ايكونوميك تعرفوا من الخدمه تاع لو باسيون تاعك اسكو الباسيون تاعك من quelle catégorie économique يتكلاسها. ومن بعد généralement الموتيف دو كونسلطاسيون حنا الموتيف دو كونسلطاسيون عندنا 5 حنا نحكيو عليهم 5. الموتيف الاول اللي يجيك به الباسيون شوفوا الباسيون يجيك غير على جال دولور جينيرالمون هذيك هو الموتيف الاول اللي يجيك به دولور ولا جان في لا فونكسيون تاعو في لا ماستيكاسيون في لا ديغلوتيسيون جينيرالمون جان في لا فونكسيون تاعو ولا يجيك اكزيجونس استيتيك ويكون هادي سي لا 3 سي رارمون يعني مش سي رارمون يعني قليله سورتو في لو بيي تاعنا لي فري غاليين وباه يجيك عليه اكزيجونس استيتيك ما يخداش. اي ولا لاكسبتاسيون دو سون ايماج ولا يكون اورينتاسيون ما كتبتهاش لهنا لورينتاسيون مي تفكرتها لورينتاسيون اورينتي بار ان اوتر ميدسان. هادوما لي موتيف دو كونسلطاسيون لي باسيون يقولهم لك وانت تقولهم للبروف. انا من ناس ميديكال راح نحكيو على ليستوار دو لا مالادي. شوفوا ليستوار دو لا مالادي ما تكتب حتى حاجه من عندك واش يقول لك الباسيون اكتب. قال لك درستي وجعتني باسكو كليت عليها ولا ما على باليش واش يقول لك نيمبورط كال شوز يقولها لك باللونغاج تاعو هو مش لونغاج ميديكال
ما تيسيوش تكتبوا بلونغاج ميديكال، لانه البروف كي يلقى لونغاج ميديكال يقولك انت اللي قلتي ماهوش الباسيون اللي قال. خليو الباسيون تاعكم ليبر يحكي واش يحب كيما يحب، يديكري لي سيمبتوم، خليوه يحكي يسوي انتيليجون. انت شويه تدقيديه وقتاه جينيرالمون وقتاه بدات لك لا دولور، قداه لا دوري تاعها باش تقدر تيديك في لانه شوفوا ليستوار دو لا مالادي هي اللي تقدر تعرفك اسكو انت اون فاس اون بيلبيت ولا دونتينيت ولا نيكروس. خليه يحكي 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 ومن بعد سقسيه وقتاه بدات لك كيفاه لي سيني، اسكو لي دولور هذوما تاعك يتبروفوكا ولا سبونتاني ولا كو سو شربتي عليها دواء يحبس تحبس لا دولور ولا ما تحبسش، كونتوني ولا ديسكونتوني. جينيرالمون هذوما لي كيستيون لي انت تبوزيهم ابري ما هو يحكي لك. كي يحكي لك انت اسي تكتب بعد، اكتب واش قاعد يحكي لك، ما تقولوا حتى حاجه من عندكم. البروف شتو ليستوار دو لا مالادي هما لي نوتيو عليها، جينيرالمون يمد لك لا نوت من ليستوار دو لا مالادي. ومن بعد سيج دو لا دولور اوسي تسقسيه وين الدولور وين بلاصه. نروحوا لي زانتيسيدون. عندك لي زانتيسيدون فاميليو، عندكش مالادي هيريديتير في دارهم ولا لا، عنده لي زانتيسيدون جينيرو، اسكو عنده بروبليم ميديكال، que ce soit le problème médical اللي عنده، اسكو عنده maladie contagieuse dangereuse، سقسيه. les antécédents médicamenteux، اسكو قاعد يشرب في دواء، الدواء دا اللي قاعد يشرب فيه ولا قبل شرب الدواء ودواء ما والموش، سقسيه. جينيرالمون يجيو كدوما ديابيتيك لاشتيا، هادو هما اللي يجيو فيهم الحكايات هادو، و جينيرالمون يجيو دي باسيون سان. نبداو نحكيو en plus à les antécédents locaux, genre déroulement de traitement dentaire antérieur زعما يدير قبل un traitement dentaire antérieur وصرات له هكا دي كومبليكاسيون. تعرف انت باش انت تيفيتي باغ اكزومبل عنده الرجي من الانستيزي تيفيتي دار اكستراكسيون ديفيسيل وانت اون فاس، احنا اون فاس لوسي دار تريتمون اوندو يكره توربين، جينيرالمون يقول لك انا ديك اللي دير نكرهها وجرتني وهكا ومتحب. انا ما بريمير باسيونت كي نقول لكم ما قبلتليش خلاه ني كونترونغل ني توربين والو، قالت لي انا ديري لي لانستيزي باش نديرها بسكوني ندوخ، وهي لا دوخ لا والو، ما درتلهاش لانستيزي وخدمت لها نورمال. يعني لي باسيون كيفاش تتريتيهم. ليكزاما تبدا ليكزاما كلينيك تاعك انت، تبدا اكزاما اكزوبيكال، سوا لانسبكسيون سوا لا بالباسيون، وتشوف لانسبكسيون هاك تشوف لا سيميتري لا اسيميتري، ولا تبالبي. جينيرالمون تبالبي لي غونغليون. شوفوا لازم تكونوا تعرفوا لي غونغليون باسكو ام يسقسيو عليهم. جو في ليسي اون فوتو لهنا تاع لي غونغليون كي تعود تبالبي باه تعرفهم. سقساوني عليهم انا سانسيرمون سقساني عليهم بروف تاعي في اللوسي وسقساوني عليهم في البارو، وكنت ديجا ريفيزيتهم ودرك راني نسيتهم، ريفيزيتهم اليوم هذاك ونسيتهم. وروحوا البالباسيون اندوبيكال، تبالبي لي تيسيومون لا ميكوز، وجينيرالمون تشوف كاين روجور. شوفوا اتنت سبتال هي اكثر حاجه تلقاو روجور ولا قطات هذه يسقسيو لي بروف على جال لاتنت سبتال باسكو هي دي جينيرالمون دير قدام لا ميكوز روجور. وتشوف على دو لاندكس تاعك دير موفمون دو روتاسيون، تشوف كاينه سونسيبيليتي كاينه دولور. هذه هي لا بالباسيون اهم حاجه لي زيتوديون. بالبيو لي باسيون تاعكم باسكو ايماجيني عنده ابسي ويوجع فيه يعني دولورو ايغو وانت تروح تخليه ما تبالبيش وتبدا تخدم ويبدا يقول لك يوجعني والبروف يقول لك كيفاه ما بالبيتش. المهم يساي تخزروا بيان، عندكم سياليتيك تاعكم عندكم يديكم اخدموا. ومن بعد نروحوا ليجين اندوبيكال باينه. تسقسي الباسيون تاعك قداه يبروسي في النهار. جينيرالمون جبنا الباسيون ميديوكر ولا موين. بون انا ديجا مي شفتها. اكزامان دو تيسيو دور، تشوف لا فورمولار دونتير لي فورمول تعرفوا هاك من واحد الطابلو تكتبوه تعمروه. ومن بعد لي سيني اوبجيكتيف هذا هما لي بلوز امبورطون ولازم تكونوا تعرفوا. سيني فيزو واش قاعده تشوف بعينك،
الكاري كيكا وتشوفها. localisation de la lésion, est-ce que cervicale, est-ce que proximale ou pardon, localisation de la lésion normalement la dent.